ليش هيك عملت؟ ليش؟ يمكن غلطنا مو؟ أكيد غلطنا يا عامر، لكن شو؟ معلش معلش، كل شيء بيتصلح. كيف بده يتصلح؟ شو هذا اللي بده يتصلح؟ بس فهمني. اهدي حنان، اهدي. ليش هيك عملت؟ ليش يا عامر؟ لك وحياة العيون البكيانة أنا ما رح أتخلى عنك. بعدين أنت رح تكوني مرتي وعلى عين كل الناس. مشان الله ما تتركني. ما رح أتركك. بعدين أنا ما صدقت إمتى لقيتك وإمتى صرتي جنبي. ما تتخلى عني. إيه؟ ما رح أتركك، أنا ما رح أتركك. بعدين أنت لسه ما بتعرفي ليامن. بكرة الأيام الجاية بتورجيكي مين هو يامن. الو. ايه حنان. ايه بسمة. لا لسه ما وصلت. طيب ماشي، لا ما رح اقدر اجي لعندك، بعدين بقول لك ليش. خلص بس وصل على البيت بحاكيكي، okay؟ طيب ماشي، انتبهي على حالك. bye حبيبتي، bye bye bye. بدك شيء؟ سلامتك يا حلو. بشوفك. أهلين حبيبتي. أهلين ماما. أهلين خالو. شو ماشي اختي، يعني هلا انت بدك ياني ما اقعد افكر فيها للست ندى ولا اطلب ايدها؟ لا لا خلص، لانه سعيد زعل كثير وهي واضح قايمه الفكره من راسها، بقى دخيلك انسى الموضوع. ماشي الحال، بدك شيء؟ سلامتك. خلص. الله معك، لا تزعل. لا عادي اختي عادي، ما في نصيب. خاطري. الله معك. شبك حبيبتي؟ ما فيني شيء، شكلي رشحت، رفيقتي عدتني بالمدرسة. أخذك على الدكتور؟ ما بدها أمي، ما بدها، هلا بشرب شي شغلة إلا ما طيب. طيب يلا حبيبتي غيري أواعيكي وتعالي تغدي مشان أعطيكي الدواء. يلا بسرعة. ها. ليش هيك عملت؟ ليش؟ يمكن غلطنا مو؟ أكيد غلطنا يا يامن، لكن شو؟ معلش معلش، كل شيء بيتصلح. كيف بده يتصلح؟ شو هذا اللي بده يتصلح؟ بس فهمني. اهدي حنان، اهدي. ليش هيك عملت؟ ليش يا يامن؟ لك وحياة العيون البكيانة أنا ما رح أتخلى عنك. بعدين أنت رح تكوني مرتي وعلى عين كل الناس. مشان الله ما تتركني. ما رح أتركك. بعدين أنا ما صدقت إمتى لقيتك وإمتى صرتي جنبي. ما تتخلى عني. إيه؟ ما رح أتركك، أنا ما رح أتركك. بعدين أنت لسه ما بتعرفي ليامن. بكرة الأيام الجاية بتورجيكي مين هو يامن.